هاي رح نبلش نعرض لكم هلا الأصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمة 100%. كتير أوقات بنحب نغير شوي بشعرنا ونعمله curly. مع هال hair curler فينا نعمله مثل ما بدنا، صناعته ألمانية وبيجي معه راسين لنقدر نختار كبر ال curl يلي بدنا إياها. في هيدا الحجم وفي حجم أكبر، يعني ال curl بتكون أوسع. خفيف الوزن وبيشتغل على الكهرباء أكيد، وبيعملنا شعرنا بسرعة. هو سشوار بيطلع هوا، والفراشة يلي بيعملنا شعرنا curly، وحتى إذا حبينا نملش شعرنا فيه كمان بنقدر. مثل ما قلت صناعة ألمانية وبتحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هالري موفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلص من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلات إزالة الشعر. هالري موفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger. مع هالري موفر صار فيكم توفروا على حالكم وجع عمليات إزالة الشعر وحتى الجروح أو الحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببهم، بس ب 75,000 ليرة. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعطى الهم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع تبولة Maker انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين. تبولة Maker بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود بإصبع واحد. تبولة Maker فيكم تحصلوا عليها ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. وهلأ منودعكم ومنلتقى بحلقات جديدة.